السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني الاعزاء، رجعنا لكم مرة اخرى مع تفقيس بيض السمان، ونريد نشوفكم الافراخ مال السمان. ذني صفن 11، ذني 10 بصحة جيدة ورجليهن زينة وما بيهن لا تعوق ولا كذا. صار لهن عمرهن تقريبا لحد الآن 6 أيام أو 7 أيام، وهذا الباكيت صار قديم، 7 أيام صار له، فراح أبدله اليوم إن شاء الله، بسوي لها فرشة جديدة، لأنه شوية كبروا وصاروا يتحركون أكثر يعني. وعندي هذا شوية كان معاق، رجليه بها إصابة أو كذا يعني، هسه قام يوقف عليها زين، عازله على صفحة لأنه يعني ينقرون بالجرح، فخليتها بلكي تتحسن يعني. طبعا هاي مثل ما قلت لكم هاي صفت من 17 بيضة. تحياتي لكم، رمضان كريم، صيام مقبول، كل عام وانتم بخير. لا تنسوا الاعجاب بالصفحة او بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. تشرفونا بتعليقاتكم ولايكاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.